بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله. بسم الله والشكر لله. بسم الله والقدرة لله. بسم الله والملك لله. بسم الله والقبلة لله. بسم الله والمنة لله. بسم الله والعظمة لله. بسم الله والعزة لله. بسم الله والسلطان لله. بسم الله والمجد لله. بسم الله والقهر لله. بسم الله والهيبة لله. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والبقاء لله. بسم الله والسطاء لله. بسم الله والشقاء لله. بسم الله والنعماء لله. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله والحمد لله. بسم الله والشكر لله. بسم الله والقدرة لله. بسم الله والملك لله. بسم الله والقبلة لله. بسم الله والمنة لله. بسم الله والعظمة لله. بسم الله والعزة لله. بسم الله والسلطان لله. بسم الله والمجد لله. بسم الله والقهر لله. بسم الله والهيبة لله. بسم الله والكبرياء لله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والنعمة لله.
بسم الله والبقاء لله بسم الله والسطاء لله بسم الله والشقاء لله بسم الله والنعماء لله بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله والحمد لله بسم الله والشكر لله بسم الله والقدرة لله بسم الله والملك لله بسم الله والقبلة لله بسم الله والمنة لله بسم الله والعظمة لله بسم الله والعزة لله بسم الله والسلطان لله بسم الله والمجد لله بسم الله والقهر لله بسم الله والهيبة لله بسم الله والكبرياء لله بسم الله والمسجد لله بسم الله والنعمة لله بسم الله والبقاء لله بسم الله والسطاء لله بسم الله والشقاء لله بسم الله والنعماء لله بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.